قسم التنافس، وإن شاء الله في هاي الجلسة قليلا نتحدث حول تحليل التنافس، واستمرارا بالموضوع السابق نتكلم حول تحليل البورتر، وبعدها يبقى عندنا وقت نتكلم حول التحليل البحر الأزرق، يعني بلو أوشيان استراتيجي. وإن شاء الله في هاي الجلسة ننتهي موضوع تحليل التنافس أو competition analysis. طيب، قبل بداية الموضوع، قبل الدخول في الموضوع، لازم نراجع إلى أسئلة الطلاب. إن عندكم أي سؤال أو مشكل أو مسألة من الموضوعات السابق أنا بالخدمة، ولكن إن ما عندكم سؤال لازم نبدأ موضوع هاي الجلسة ونبدأ ونشرح الموضوع التنافس. طيب، لحد الآن يعني من بداية المادة لحد الآن بعد تدريس الموضوع كتابة الرؤية والمهمة، يعني فيجن وميشن، بدأنا بتدريس الموضوع تحليل البيئة الخارجي، ويعني external evaluation analysis أو external factor evaluation matrix. بدأنا بتحليل البيئة الخارجي ووصلنا إلى العوامل الاقتصادي والسياسي والعوامل الاجتماعي والعوامل التقني وكل العوامل اللي يؤثر من خارج الصنعة على شركتنا أو منظمتنا. وفي النهاية تحليل البيئي الخارجي حاسبنا مصفوفة باسم مصفوفة EFE External Factor Evaluation Matrix. وفي هاي المصفوفة كتبنا الفرص والتهديدات للشركة. هاي الفرص يعني العوامل الخارجية اللي يؤثر على هدف شركتنا بشكل إيجابي، والتهديدات يعني العوامل الخارجية اللي يؤثر على هدف شركتنا بشكل سلبي. وبعد حاسبنا الوزن والتبيين، وبعد بالضرب بين الوزن والتبيين حاسبنا عدد بين 1 و4، وهذا العدد هو نتيجة تحليل البيئي الخارجي. بعد هذا القسم يعني بعد القسم الثاني يعني قسم تحليل البيئي الخارجي والوصول إلى فرص والتهديدات، دخلنا في موضوع تحليل التنافس وcompetition analysis، تحليل التنافس. وفي موضوع تحليل التنافس قلنا هاي الموضوع يعني موضوع تحليل التنافس أقلا يشتمل على 5 قسم أو 5 جزء. في الجزء الأول في تحليل التنافس في جلسات السابق تكلمنا حول مصفوفة CPM أو مصفوفة التنافس، وحتى عملنا بمشروع حول CPM. وفي CPM قلنا هاي الموضوع لازم نكتب أولا العوامل الرئيسية للنجاح يعني critical success factor، يعني أولا لازم نجد العوامل الرئيسية للنجاح في قطاعنا في موضوع شركتنا. وبعد في عمود الأول نكتب عنوان شركتنا، في عمود الثاني نكتب عنوان المتنافس الأول، المتنافس الثاني. وبعد بالنسبة لكل هاي العوامل نحاسب الوزن والتبيين والريتنج. وبعد المحاسبة لكل شركة نصل إلى عدد، مثلا
ضربنا مثال حول الجامعة إمام رضا وقلنا مثلا الجامعة إمام رضا في قطاع الأكاديمي يتنافس مع جامعة آزاد وجامعة فردوسي، وبعد رسم CPM يمكن أن نحاسب عدد الإمام رضا، عدد الآزاد وعدد الفردوسي بالنسبة إلى كل العوامل الرئيسية للنجاح. وبالنتيجة يعني من CPM أن نفهم وضعية التنافس بيننا وبين المنافسين، يعني نفهم في أي عامل من عوامل النجاح وضعية شركتنا أفضل بالنسبة إلى المتنافسين، وفي أي عامل وضعيتنا أضعف. وبشكل متوسط يعني إيش قد عدد شركتنا؟ مثلا عدد شركتنا بين 1 و4 يصل إلى 2، عدد الجامعة آزاد يصل إلى 3، فردوسي يصل إلى مثلا 3.2. وبعد مثلا نفهم أن الجامعة فردوسي هو منافس رئيسي لنا. طيب بس الجزء الأول ما تكلمنا بشكل كامل تقريبا حول هذا الموضوع في جلسات الماضية، يعني الآن لا أريد أن أدخل تفاصيل الموضوع، بس أشرح بشكل ملخص. الجزء الأول في التحليل التنافس كانت التحليل CPM، والجزء الثاني اللي تكلمنا حولها في الجلسة السابقة كانت التحليل الاستراتيجي ماب أو خريطة استراتيجي، وخريطة استراتيجي أو استراتيجي كلاج. في استراتيجي كلاج إننا نختار عاملين، عادة نختار عامل السعر يعني برايس، وعامل جودة يعني كواليتي. وبالنسبة إلى هذا العامل نرسم المنحني على صفحة السعر والجودة، ونوضح وضعية ومكان شركتنا في هذا المنحني. يعني هم لازم نرسم موقعية شركتنا في هذا المنحني وهم موقعية المتنافسين، وبالمقارنة بين موقعية شركتنا والمتنافسين نفهم وضعيتنا بشكل عام. طيب بس قسم الجزء الثاني أو القسم الثاني في تحليل التنافس يتعلق بالتحليل استراتيجي ماب أو استراتيجي كلاج. إن شاء الله في هاي الجلسة نتكلم حول الجزء الثالث يعني تحليل بورتر وتحليل بورتر. وباعتقادي ما تكلمنا حول تحليل بورتر في هاي الجروب، صح أو لا؟ أنا تكلمت حول تحليل بورتر ولكن كانت في جروب أخرى باعتقادي. الآن في هذا الجروب في كلاس الأونلاين أنا تكلمت حول بورتر أو لا، أو بس تكلمت حول تحليل التنافس وتحليلات السابقة. طيب نعم، بس في هذه الجلسة نتكلم حول الجزء الثالث من تحليل التنافس، وهو تحليل باسم تحليل بورتر. وعندكم هم مشروع من هذا التحليل الآن لحد الآن، من بداية المادة لحد الآن في كل موضوع كانت عندكم المشروع. يعني المشروع الأول يتعلق بكتابة الرؤية ومهمة للشركات. يعني أول قلنا لكل طالب أو لكل طلبة لازم أن يحدد عنوان الشركة أو مهمة، وأفضل أن تكون أن هذه الشركات شركات الأعراض، كل واحد أو كل 2 شخص يحدد عنوان الشركة، وبعد مثلا في صفحة 1 أو في صفحتين يكتب بعض المقدمات والمعلومات والمواصفات الشركة، مثل جمعية الموظفين، مكان الشركة، أهداف والآخر. في المشروع الأول لازم أن نكتب رؤية ومهمة الشركة، ميشن وفيجن. وميشن بالضبط مشابه إلى أسلوب اللي درسناها في جلسة ثانية، يعني أسلوب الصحيح لكتابة الرؤية وأسلوب الصحيح لكتابة المهمة. يعني أحتاج إلى رؤية ومهمة الشركات في صفحة 1.
هاي المشروع الأول. المشروع الثاني العمل بالتحليل بيئي الخارجي، يعني رسم الجدول الEFE وكتابة الفرص والتهديدات ومحاسبة العدد النهائي. هذا المشروع الثاني. المشروع الثالث يعني رسم ومحاسبة المصفوفة CPM ورسم الخريطة استراتيجي. يعني من بداية المادة لحد الآن أنا يحتاج إلى ملف واحد، ولكن في هذا الملف إننا نرى عنوان الشركة، بعض المقدمات والمواصفات الشركة، رؤية ومهمة الشركة، تحليل بيئي الخارجي لهذه الشركة، مصفوفة CPM للشركة، واستراتيجي ماب للشركة، يعني من بداية لحد الآن. ولكن كل هذه المشاريع إننا درسنا في جلسة واحد، وبالدمج بين كل هذه الموضوعات إننا نصل إلى ملف واحد، مثلا تقريبا 8 صفحة أو 9 صفحة. فإن شاء الله يعني الرابط في داخل البورتال نفسه، وعبر هذا الرابط يمكن أن ترفعوا الملف الوورد وترسلوا واجباتكم وهاي المشروع إلي في بورتال. أيضا في هاي الجلسة أنا أعطي اسم النهاية، الاسم الأخير من المشروع، يعني أنا أضاف تحليل البورتر، والأسبوع القادم لازم أن ترسلوا لهاي المصفوفة وهاي التحليل بالإضافة إلى تحليلات السابق. يعني في كل أسبوع إننا نكمل الملف السابق وإننا نضاف إلى الملف السابق، وفي نهاية هاي المادة نصل إلى ملف كامل للشركة، وهاي الملف إننا نسميها إلى الملف الإداري الاستراتيجي. لحد الآن إننا درسنا بس موضوع الرؤية ومهمة وتحليل بيئي الخارجي واستراتيجي ماب وتحليل CPM. طيب نعم، هذا ما في مشكلة. هلا إن شاء الله أنا أشوف على إيميل، وهم داخل البورتال هم لازم أن ترسلوا على البورتال. طيب أنا أدخل على موضوع التدريس، الموضوع البورتر، وبعد هلا تقريبا ربع ساعة أو حتى من ربع إلى نصف ساعة أنا أدرس الموضوع تحليل بورتر، وبعد أنا أرجع إلى داخل الصف وأستمع إلى أسئلة ومشاكلكم، وإن شاء الله وإلى أي سؤال أو أي مشكل في موضوع المادة. طيب وأما أنا إن شاء الله أني بالخدمة في هاي الأسئلة. أول أنا أريد أن أدرس الموضوع الجديد، وبعد أرجع إلى داخل الصف وأجيب إلى سؤالاتكم إن شاء الله. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. في هاي الجلسة وفي هاي المحاضرة نريد أن نتكلم حول تحليل البورتر، أو بعض الكتب يقولون 5 فورس بورتر موديل، النموذج بورتر بحالة قوى الخمس أو بخمس سلطة أو أي عبارة. 5 فورس بورتر موديل أو نموذج بورتر، وهذا الموديل يناسب لتحليل التنافس، وخاصة في القطاعات الأكاديمي، قطاعات العلمي،
وإننا نستفيد من هاي النموذج للتحليل التنافس، وأنا إن شاء الله نتكلم حول هذا بشكل كامل. طيب، وهذا التحليل هو الجزء الثالث من تحليل التنافس. في الجزء الأول أو في القسم الأول تكلمنا حول تحليل CPM، وبعد قليلا تكلمنا حول التحليل الاستراتيجي ماب أو خريطة استراتيجي. في هذا القسم نتكلم حول النموذج بورتر أو بورتر موديل. طيب، هاي الرسم، هاي المنحني وهاي الفلو شارت تتعلق بالفايف فورس بورتر موديل، وباللغة الإنجليزية موجود في هاي المنحني في هاي الصورة. إننا نشوف الخمس قوة أو الخمس عبارة بس potential entrants, suppliers, barriers, substitutes and competitive rivalry. وبعد بين كل هاي العوامل والقسم المركزي إننا نشوف العبارة مثلا treat of neutral, bargaining power, treat of substitutes and bargaining power barriers. الحمد لله هاي المنحني اكو الملف بنفس هاي العنوان وبنفس هاي المحتوى باللغة العربية، وأنا هم رفعت هاي الملف يعني ملف اللغة الإنجليزية، وهم رفعت الملف باللغة العربية في جلسة العاشر في داخل البورتال. يعني هاي الملفات كلها موجود داخل البورتال. الآن أحاول أن أدرس من ملف اللغة العربي وهاي الملف. طيب، هاي المنحني ونفس المنحني السابق ولكن باللغة العربية، وتحليل القوى التنافسية أو الجزء الثالث من تحليل القوى التنافسية يسمى بالنموذج القوى الخمس البورتر أو نموذج بورتر للقوى الخمس 5 force بورتر موديل. طيب، في هذا التحليل إننا نرى خمس، أولا في مركز هاي الصورة العبارة، كتبت عبارة باسم المنافسين من القطاع، يعني المنافسين الرئيسي في قطاعنا. في مثال الجامعة، يعني في مثال مثلا الجامعة إمام رضا، ويقولنا أن مثلا المنافسين الرئيسي مثلا هو جامع آزاد وجامع إمام رضا. يعني في مركز هاي الصورة لازم أن نكتب عنوان المنافسين ووضعية التنافس في قطاعنا، مثلا في مثال الجامعة في قطاع الأكاديمي، في مثال مثلا شركة الاتصالات في قطاع الاتصالات وإلى آخره. ولكن غير الدائرة إننا نشوف 5 عامل أو 5 سلطة، وبين كل هاي السلطات والمركز أكو علاقة. طيب، أول هذا نبدأ الموضوع من الداخلين الجديد وبعد الموردين الموارد ومنتجات الإحلال أو منتجات الجديد والزبائن، وفي النهاية هم نتكلم حول دور السلطات العمومي أو دور وجود الدولة على القطاع. عندما نقول السلطات العمومي تختلف قليلا بالنسبة للسلطات الفيستل، يعني تختلف بالنسبة لعوامل الاقتصاد السياسي. عادة في بورتر عندما نقول دور السلطات العمومية يعني دور كون الدولة والقرارات الدولة المركزي وأثر هذه القرارات على القطاع والتنافس. نتكلم حولها بشكل كامل. طيب، يعني الآن في وسط هذا المنحني أنا يعني أكتب عنوان جامع إمام رضا والمنافسين الرئيسي لجامع إمام رضا هو جامع آزاد وجامع الفردوسي. طيب، في القسم الأول خطر الداخلين الجديد. الآن الصوتي موجود أو لا؟ الآن صوت ينقطع أو صوت مناسب؟ باعتقاد المشكلة من الإنترنت الآن
طيب. طيب، أول شنو الموضوع هاي المنحني في القوى الأول أو في الصوت الأول؟ نقول تهديد الداخلون الجديد أو داخلون الجدد. شنو معنى داخلون الجديد؟ يعني في قطاعنا، في موضوع شركتنا، الداخلون الجديد يمكن أن يدخلوا في الصنعة أو في قطاع بالسهولة أو لا. يعني دخول الداخلون الجديد أو إنشاء الشركات الجديد في هذا القطاع سهل أو صعب؟ لازم نجيب إلى هاي السؤال. مثلا على سبيل المثال في موضوع الجامعة، إننا نقول الآن جامعة أمام رزاق يتنافس مع جامعة آزاد وجامعة طالب. يعني في السؤال الأول نقول في قطاع الأكاديمي مثلا في مدينة مشهد يمكن أن مثلا بعد 5 سنة، بعد 6 سنة، بعد سنوات يمكن أن ينشأ أو مثلا يصنع شخص أخرى جامعة جديد ويدخل في التنافس في القطاع الأكاديمي، أو أصلا التنافس والدخول في هذا القطاع سهل أو صعب؟ في مثال جامعتنا يعني التهديدات الداخلون الجديد هو تحديد حقيقي أو لا؟ هذا التهديد ما موجود. مثلا في قوانين الإيران بالنسبة لقوانين وزارة العلوم الإيران، إنشاء الجامعة جديد وخاصة الجامعة اللي يمكن أن يعمل بشكل دولي، يعني جامعة انترناشونال، صعب جدا. يعني احنا في جامعة إمام رضا نعلم في هاي السنوات القادمة أقل من الآن إلى مثلا 10 سنة قادم باعتباري مستحيل أو أكيد صعب أن ينشأ الجامعة جديد ويدخل في التنافس مع جامعة إمام رضا وآزاد الفردوسي. يعني تحديدات الداخلون الجديد حالة ليست تهديد جدي. طيب، هاي الوضعية بالنسبة لشركتنا هو فرصة. يعني أنا في جامعة إمام رضا نعلم هاي الفرصة موجود لنا. يعني ماكو منافس أو متنافس جديد أقل في 10 سنوات. في بعض الشركات، في بعض القطاعات، في بعض المجالات لا، تهديد الداخلون الجديد تهديد حقيقي وتهديد بالفعل وتهديد هام. مثلا عندي شركة مثلا باص بالنقل الأشخاص في داخل المدينة ولا شركة خصوصي. طيب، وعندنا مثلا 20 باص، عندنا 30 باص داخل المدينة، وعندي عقد خاص مع بلدية مشهد. طيب، وبعد مدة، بعد مثلا سنة، سنتين أو 3 سنة يمكن بالسهولة الشخص الجديد يدخل والشركة الجديد يدخل في هاي الصنعة ومثلا يشتري 40 يدخل في التنافس وحتى يفوز التنافس بالنسبة مثلا وضعية باصاتنا ولا آخر. يعني تهديد الداخلون الجديد هو تهديد حقيقي. في هذه الحالة نقول هاي الموضوع تهديد لشركتنا. يعني الشركات الجديد يدخلون بالسهولة في القطاع. بس في مثال الجامعة هاي التهديد ما موجود أو وضع فرصة لنا. في بعض القطاعات هو تهديد لنا. السؤال الثاني لازم أن نسأل هاي السؤال. الآن كتبت باللغة العربية هاي المراجع تقريبا شرح بشكل كامل، ولكن خطر الداخلون الجديد الآن الشرح هاي الخطر موجود. التكاليف المرتبطة باقتصاديات الحجم، إمكانية الحصول على التكنولوجيا، يعني إمكانية الحصول على التكنولوجيا الجديد من جانب الداخلون الجديد. الامتيازات المكتسبة من قبل المؤسسات القائمة، إمكانية الدخول إلى قنوات التوزيع،
يعني يمكن أن شركة جديد يدخل في وقناة التوزيع أو في ديستريبيوت الشانل. السياسات الحكومية يجوز الإنشاء أو دخول الداخل من جديد أو مثلا يسمح أو يمنع هاي الموضوع. جاذبية الأسعار وبرايس يعني يرتفع هاي الخطر أو ينخفض هاي الخطر. على أيها كل هاي الأسئلة يصلنا على هاي الموضوع. في موضوع قطاعنا خطر الداخلون الجديد موجود أو لا، بهاي الموضوع تهديد لشركتنا أو فرصة لشركتنا، لازم نشرح هاي الموضوع. يعني في موضوع شركاتكم ها لازم أولا أن تسألوا كل هاي السؤالات منكم. خطر الداخلون الجديد في هاي القطاع في مدينة النجف مثلا، في هاي الشرائط مثلا أنا اخترت مثلا جامعة مثلا الكفيل في النجف الأشرف، وبعد لازم أن أسأل السياسات الحكومية في الأعراض، جاذبية الأسعار مثلا، التكنولوجيات الجديدة، كل هاي الأشياء. يجوز إنشاء الجامعة الجديد أو متنافس جديد للجامعة كفيل أو لا، أو هذا الموضوع سهل أو صعب. إن كانت الدخول الجامعة الجديد في مدينة نجف أشرف سهل، هذا الموضوع تهديد لنا، وإن كانت صعب هذا الموضوع فرصة لنا. يعني أكو حساب وانحساب في هاي السوق. طيب العامل الثاني أنا أقول الموضوع الموردي. في هاي الحالة نقول القدرات التفاوزية، قدرة التفاوز أو bargaining power. شنو معنى قدرة التفاوز؟ يعني الآن مثلا الآن دخلتكم بحول الأسئلة. أولا أنا أدرس وبعد إن شاء الله أنا أرجع للجواب إلى الأسئلة. أول أنا أريد أن أنتهي وأكمل هذا النموذج وبعد إن شاء الله أنا أرجع. طيب في موضوع القدرات التفاوضية أو البارجينينج باور، في هذه الحالة أولا شنو معنى الموارد؟ الآن مثلا في جامعة الموارد يعني مثلا البنايات والأساتيذ. يعني الآن للعمل بالوظائف الجامعة، للعمل بالوظائف الأكاديمية، أننا نحتاج إلى بعض الموارد. ممكن أن تكون الموارد المالي، الموارد البشري، الموارد الإنساني. مثلا الموارد الإنساني في الجامعة إلى الأساتذة، موارد المالي يعني مثلا الخطط المالية للجامعة، ومثلا مصلحة البنايات والخدمات ولا. سؤال في هاي بس الجامعة إمام النزاع عنده قدرة تفاوز للأخذ هاي الموارد أو لا، أو قدرة التفاوز ما موجود. شنو معنى؟ مثلا على سبيل المثال الآن مثلا أنا أقول للطلاب الأجانب يعني للطلاب الأعراب أننا نحتاج إلى وأستاذ مع مثلا درجة نعم، وللتدريس للطلاب الأعراب أننا نحتاج إلى أستاذ يتكلم باللغة الإنجليزية أو اللغة العربية. هاي الأستاذ هو من موارد الإنسانية الجامعة. طيب الآن للتدريس يعني لوضع هاي الأستاذ ولأخذ هاي الأستاذ ولأخذ هاي المورد، جامعة إمام رضا عنده قدرة التفاوض، عنده اختيار أو لا، والمحدود لبعض الأشخاص الخاص. الآن مثلا في هاي المثال إننا نريد شخص خبير في الذكاء الاصطناعي أو خبير في الحاسوب الآيتي، وأيضا الخبير باللغة الإنجليزية واللغة العربية. جامعة إمام رضا هو عنده اختيار أو قدرة تفاوض في هاي الموضوع لا. طيب في هاي المثال تقريبا قدرة التفاوض ما موجود بالجامعة. يعني في كل هاي الجامعة مثلا شارباف ومزيناني ومثلا موحد يعني 3 أو 4 أستاذ يتكلمون باللغة الإنجليزية أو اللغة العربية. يعني بأي سبب إن شارباف لا يقبل التدريس أو مزيناني لا يقبل التدريس،
الجامعة ما عنده اختيار، لا يمكن أن يأخذ أستاذ جديد بهاي الكيفية وبهاي الحاجات. يعني قدرة التفاوض ما موجود بالجامعة بالنسبة لأخذ المواد. طيب في هاي الحالة نقول هاي الموضوع تحديد للجامعة، يعني قدرة التفاوض لا قدرة قديم. في بعض الحالات لا نقول لا، مثلا قدرة التفاوض للجامعة موجود وما في مشكل، حتى أن لا يقبل دكتور شعرباف ومديناني إلا نستبدل شعرباف ومزيدا إلى أساتذة آخر. إن عندنا كثير من أساتذة متخصصين في اللغة الإنجليزية وعربي وإلى آخره، وقدرة التفاوض هم هاي الحالة فرصة للشركات. يعني في هاي الحالة كما كتبت في هاي الفيديو يقول يتوقف خطر القدرات التفاوضية للموردين على وجود مواد بديلة، أهمية القطاع الزبون بالنسبة للموردين، أهمية منتجات الموردين في العملية الإنتاجية، تكاليف تأهيل المورد، تمييز منتجات الموردين، إمكانية التكامل الرأسي مع الموردين، حماية السلطات العمومية لهم. كل هذه العبارات يتعلق بقدرة التفاوض. في بعض القطاعات في بعض الشركات قدرة التفاوض الموردين موجود، في بعض الحالات ما موجود. لازم أن نسأل هاي السؤال، في شركاتنا هاي القدرة موجودة أو لا؟ السؤال الثالث أو قدرة الثالث يتعلق بالزبائن أو قدرة التفاوضية للزبائن أو للمشتري. في هذه الحالة الآن مثلا في مثال الجامعة المشتري أو الزبون يعني الطالب أو الطلبة يعني الشخص اللي يريد أن يشتري خدمة الأكاديمي من جامعتنا. السؤال عندما الطالب الجامعي عندما يريد أن يختار الجامعة في مدينة مشهد، عنده اختيار أو لا؟ يعني قدرة التفاوض عنده موجود أو لا؟ مثلا الآن حاليا الطلاب الأعرابي في مشهد لازم أن يختاروا إمام رضا وفردوسي، ما عندهم اختيار أخرى. يعني قدرة التفاوض ما موجود تقريبا، ما موجود للزبائن وللزبون للطالب. فبهذه الحالة فرصة لشركتنا وفرصة للجامعة. ليش فرصة؟ لأن الزبون بس لازم أن يشتري ويستفيد من خدمتنا، يعني أكون حصار في هذا الموضوع. عدم وجود قدرة التفاوض للمشتري أو للزبون هو فرصة لشركتنا. وجود قدرة التفاوض هو التحديد لنا. واضح؟ يعني مثلا في حالة اللي مثلا في جامعة في مشهد مثلا، أنا أفترض عندنا 10 جامعة والطالب الأعرابي مثلا يمكن أن يختار جامعة إمام رضا بين 10 حالة، بين 10 اختيار، يعني عنده قدرة التفاوض. وهذه الحالة مو مناسب بالنسبة لجامعة إمام رضا، هو التهديد. فانتبهوا هاي الموضوع، وجود قدرة التفاوض للموردين هو فرصة للشركة. عدم وجود قدرة التفاوض للزبائن هو فرصة للشركات، يعني يعملون بشكل عكس. بس في هذا السؤال الثالث إما نسأل هذا السؤال، قدرة التفاوض للزبائن موجودة ولا لا؟ القول الرابع أو العامل الرابع هو منتجات الجديد أو منتجات الإحلال. شنو معنى؟ يعني منتجات البديلة، نقول المنتجات البديلة. مثلا في مثال الجامعة، طلاب يريدون الماجستير. شنو هدفكم من دراسة في جامعة إمام رضا؟ أخذ الشهادة ماجستير. يعني خدمتنا وإنتاجاتنا في الجامعة هو إعطاء الشهادة الماجستير. طيب في هاي السؤال لازم أن نسأل، يمكن أن نستبدل هاي الإنتاج إلى إنتاج بديل أو لا؟ أصلا الإنتاج البديل موجود أو لا؟ مثلا
الشخص اللي هو موظف مثلا في وزارة العلوم العراق، شنو هدف هذا الشخص من دراسة في إيران؟ هو يريد أن مثلا يأخذ شهادة مثلا الماجستير وبعد إن شاء الله دكتوراه، وبعد أخذ هاي الشهادة الدكتوراه والماجستير إن شاء الله يرتفع الراتب هذا الشخص إلى آخر. يعني هدف النهائي بعض الأشخاص أقول بعض الأشخاص هدفهم حصول كسب العلم والى آخر، وبعض الأشخاص هم يقولون مثلا هدفنا في النهاية هو ارتفاع الراتب والربح المالي. طيب لازم أن نسأل في هاي الحالة، يمكن أن هاي الشخص أو هاي الزبون يصل إلى هدف الارتفاع مثلا الربح أو ارتفاع الراتب من مسير ومن طريق غير مسير الأكاديمي؟ يعني يمكن أن نستبدل مثلا شهادة الماجستير إلى إنتاج أخرى، إلى خدمة أخرى بالوصول إلى هدف أو لا. مثلا في مثال الجامعة تقريبا لا يمكن، يعني كل شخص يريد أن يدخل في دكتوراه لازم أن يأخذ ماجستير، لا يمكن أن مثلا أن يسير إلى طريق أخرى. في بعض الشركات ممكن مثلا عندي شركة باص وأنا أنتقل مثلا الناس من مدينة مشهد إلى طهران، والزبائن والشخص الزبون يشتري مثلا تذكرة الباص وبعد يسافر من مشهد إلى طهران. طيب هل هذا المسافر هذا الشخص ممكن أن يستقبل باص إلى جهاز جديد للسفر؟ نعم يمكن أن يسافر مع القطار، يمكن أن يسافر مع مثلا طيارة، يعني المنتجات البديل يمكن. وهذا الموضوع هو تحديد للشركات. في بعض الأحيان لا، المنتجات البديل ما موجود ولا يمكن، في هاي الحالة هو فرصة. كتبت في هذا المثال مثلا يقول مثلا المديرون يركزون على المنافسين المباشرين وينسون المنتجات البديلة. قد يأتي الاستبدال من سنوات بعيدة كالقطار السريع مع الطائرة. يعني عندي شركة الطيران بعد مدة يجي شركة القطار السريع والشخص الزبون هم يستخدم القطار السريع بدلا عن الطيارة. يعني منتجات البديل يمكن. هذا تهديد للشركة. بس تكلمنا حول داخلنا الجديد، خطر الموردين، منتجات الجديد والزبائن والسلطات العمومية. عندما نقول السلطات العمومية كتبت هذا الموضوع، يعني التدخل السلطات العمومية يتوقف كون هذا العامل فرصة أو خطر أو فرصة أو تهديد على دور الدولة خصوصا. عادة نقول دور الدولة، يعني الحماية، يعني دولة القانون، دولة المركزي يساعدنا في هذا التنافس أو لا. الدولة هو الزبون أساسي أو هو منافس في بعض القطاعات. في إيران مثلا، في بعض الموضوع مثل مدارس. في المدارس بعض مدارسنا مدارس دولي وبعض مدارسنا مدارس خصوصي غير دولي، والمدارس الدولي ومدارس الحكومي هو منافس للمدارس غير الحكومي. يعني الدولة في هذا القطاع يعمل أصلا بشكل منافس. في بعض القطاعات لا، هو الدولة يعمل بشكل زبون. العلاقات السياسي الحصار مثل ما نرى في إيران ومناطق التبادل الحقوق، بعض هذه السياسات يعمل بشكل سلبي على هدفنا، على هدف بعضهم يعمل بشكل إيجابي، يعني بعضهم فرصة وبعضهم تعليم. طيب يعني بالدمج بين كل هذا النموذج من كل هاي الخمس قوة إنه نصل إلى 5 سؤال، ولأي سؤال لازم نشرح وضعية شركتنا. في أي سؤال وضعية شركتنا يمكن أن تكون وضعية مناسب أو فرصة أو مو مناسب أو تهديد. يعني المخرج والنتيجة تحليل بورتر يصلنا إلى 5 فرصة أو تهديد جديد
يعني بالنسبة للسؤال الأول إما نصل إلى فرصة أو تهديد، بالنسبة للسؤال الثاني فرصة أو تهديد إلى آخره. والآن هم بالنسبة لمشاريعكم لازم تكتبوا هاي السؤالات في حالة 5 سؤال، وبعد أقل في 3 ساعات لازم تجيبوا إلى سؤالات وتقولون نعم مثلا في هاي القطاع في هاي الشرائط بهاي الدلائل تهديد الداخلين الجديد ما موجود، وبهاي السبب هاي الموضوع فرصة لنا أو بالعكس. يعني بالنهاية هاي التحليل والنموذج إننا نصل إلى 5 فرصة أو تهديد جديد. طيب بهاي التحليل وبهاي النموذج نقول فوتر موديل، وهذا التحليل هو قسم الجزء الثالث من تحليل التناقض. طيب ونرجع إلى داخل الصف للسؤالات وللأسئلة. طيب وأما السؤال بعض الأصدقاء يقولون صوتي مو واضح، الصوت غير واضح، صوت خلاص. مثال شركة إسناب وشركة تكسير التنافس. نعم البنية التحتية نعم انفراستراكشر محدد فقط باختيارين أو جامعتين. نعم مثل الفرصة ونكسب طلب تحتية. السؤال قلة فرصة توجد بدائل وسائل النقل. إسقاط التغيير القديم مع التغيير الجديد دمج أو كل على حدة. لا الآن هاي التغيير أنا قلت هاي التحليل يتعلق بموضوع التنافس، ولكن هذا التغيير والتحليل تختلف بالنسبة للتحليل السابق ويحتاج إلى مشروع جديد. يعني في قسم السابق في تحليل التنافس أنا أتكلم حول CPM واستراتيجي ما وهو نموذج أخرى. الآن في هاي الجلسة أنا أتكلم على تحليل أخرى بس تحليل بورتر. تحليل بورتر هم يتعلق بموضوع التنافس، ولكن هم أسلوبه وهم العناصر وهم العوامل التحليل تختلف بالنسبة للتحليل السابق. فهذا السبب لازم أن تعملوا هاي الأمور. نعم بنفس المؤسسة. نعم يعني كل مشاريعكم في هاي المادة كله يتعلق بشركة واحدة. يعني من بداية المادة لازم أن تختاروا شركة وكل شيء لازم أن نعمل على هاي الشركة. يعني مثلا شخص أرادي هو موظف في شركة زين، شركة الاتصالات شركة زين، ولازم أن يكتب رؤية لمهمة شركة الزين وتحليل البيئة الخارجي لشركة زين وبعد تحليل التنافس CPM واستراتيجي والآن هم تحليل الفوتر. يعني أننا نعمل كل التحليلات على شركة واحدة. طيب أنا إن شاء الله خدمت سجلت هاي الفيديو وفيديو للتدريس، وأنا راح أرفعها هاي الفيديو على البورتال. يعني غير الكلاس الأونلاين أنا سجلت الفيديو، وإن شاء الله اليوم وغدا أنا راح أرفع هاي الملف لكل المجموعات. يعني وإن شاء الله في الجلسة القادمة نتكلم حول تحليل البحر الأزرق يعني بلو اوشن استراتيجي. نعم بخصوص الكلمات والتغيير تقريبا كل شيء تخميني، يعني بالتخمين الشخص. في حقيقة الملف الاستراتيجي لازم أن نسأل الوازن والتقييم من أشخاص الخبير وبعد نحاسب المتوسط. ولكن الآن حاليا إننا نعمل بشكل تخميني ولا الاعتقاد الشخصي المسمى.
النموذج هو الخمس آخر خطوة في المشروع. لا في قسم التنافس. نعم في قسم التنافس هاي النموذج هو آخر. بعد هاي القسم ندخل في تحليل دائرة البحر الأزرق، وبعد تحليل البيئة الداخلي، وتحليل الصوت، وتحليل المستقبل. أقل عندنا 4 مشروع. مشكلة استراتيجية مصر. نعم في بداية الملف يمكن أن نذكر الاستراتيجيات. العنوان إلى أي عنوان نرسل المشروع؟ عنوان الشركة، يعني لازم أن تكتبوا عنوان الشركة، وأنا أحتاج إلى ملف وورد من بداية الموضوع إلى نهاية هاي القسم، يعني من موضوع مهمة إلى موضوع اختبار، إلى موضوع تحليل الفرصة. ما هو الامتحان وطريقة الامتحان وتقسيم الدرجة؟ أنا قلت هاي الموضوع في مقطع الفيديو. أولا في هاي المادة وتقريبا أكثر موادنا في فرع الحاسوب والاي تي إنها حضرتنا الاختبار الحضوري واختبار النهائي، يعني كل الدرجات كل 20 درجة تتعلق بالمشاريع والبحوث. يعني الآن عندنا في هاي المادة كل الدرجات تتعلق بالمشاريع وأقسام وملف النهائي، يعني ما لا نحتاج إلى اختبار الأوفلاين والأونلاين، ولكن الأساتذة تختلف وآراء الأساتذة تختلف. تقريبا أنا ودكتور قاضي ثاني ودكتور نازين يعني 3 من الأساتذة حضروا الاختبار النهائي. طيب تقسيم الدرجة واضح، تقسيم كل 20 درجة على مشروع. بالنسبة لمشروع نعم ممكن إيميل، ولكن أنا أنشئ الرابط داخل البورتال، وأفضل أن ترسلوا واجباتكم عبر البورتال نفسه. نعم بورد أو PDF لا تفضل. نعم كل هاي المشاريع يمكن أن تكون في ملف واحد، يعني في كل أسبوع أنا أضيف قسم جديد وأنتم تضيفون هاي القسم إلى الأقسام القديمة، يعني كل أسبوع نكمل الملف القديم ونصل إلى ملف واحد. آخر عندنا واحد أقل من الآن لهاي الملف يعني ملف CTN وفورتر إلى أسبوع واحد، ولكن لكل المادة أقل عندنا شهر واحد ونصف واحد، يعني لكل تكميل كل الملف بشكل كامل. طريقة تقسيم الدرجات كلها 20 درجة على مشاريع يعني على ملف، و20 درجة أقل يختص بالثمان مشروع، يعني أننا نقسم الملف واحد على 8 قسم. القسم الأول هو اليوم، القسم الثاني هو الخارج، القسم الثالث التنافس CPA، القسم الرابع فورتر. لحد الآن قلنا 4 مشروع، ولكن حين الإرسال إننا ندمج كلها بشكل ملف واحد. نعم هذا في موقع درسه لازم أن أنشر رابط جديد الآن. يعني الآن لا يمكن إرسال الملفات، لازم أن أنشر رابط اسمه رابط التكاليف، وبعد ممكن أن ترسلوا ملفاتكم عبر هاي الرابط. نعم إن شاء الله اليوم أو غدا أنا أنشأ الرابط داخل البورتال. طيب
في قسم مجيد نزيماني في أنت بتتكلم. نعم الآن أشوف دكتور نزيماني راح أتكلم حول المشروع. أرسل القسم الله لازم ما في مشكل في قسم الثاني والأقسام أرسل عبر البورتال درسه ما في. أي قسم تختلف. الآن في هاي القسم في قسم البورتر أنا أحتاج إلى صفحة واحد، رؤية ومهمة صفحة واحد، ولكن مثلا التحليل البيئي الخارجي التحليل البيئي الخارجي أقل يحتاج إلى صفحتين أو 3 صفحة، يعني الرسمة هاي المصفوفة يحتاج إلى 3 صفحة. يعني كل أقسام تختلف بالنسبة لصفحات، ولكن من بداية لحد الآن يصل إلى تقريبا 10 صفحة. يعني من بداية الملف إلى تحليل التنافس بالدمج يصل إلى 10 صفحة تقريبا. والعدد الصفحات مو مهم، يعني المحتوى مهم في هذا الموضوع. طيب بالخدمة موفقين إن شاء الله. طيب لا تنسونا من دعائكم، خاصة طلاب اللي يعيشون في النجف في الكربلاء وهم محتاجين لهذه الأدعية. إن شاء الله تكونوا في صحة وعافية، وإن شاء الله هم ينحل هاي الأزمة. وفي ترم قادم يعني في ترم المه إن شاء الله نشوف كل الطلاب بشكل حضوري ونقامل الجلسات بشكل حضوري. موفقين إن شاء الله، في أمان الله.